كنت عم تحترق مثل ما عرفت. exclusive مع احلى سيرج بكل تواضع، احلى عالم واحلى واتساب برنامجك. هيدا هو التغيير الحقيقي لسوريا وللعراق ولمصر، باكستان، طالعين فاتيكان. مش موقف سياسي. هلا فيك. مقارنة مع اللي عم بيصير بالبلد كثير منيح. هلا رايح بدك تعملي العمل علنا. مش عم بتعلم من غلطك. يا حياتي بحبها كثير. مش بس بحبك، كل ما بيخلص وجعي بعيدة. what's down. فما يزعلوا اذا الصحافة اهتمت بالتفاصيل مش بصلب الموضوع. كنت اتمنى انه وقف قبالك. انا شخصيا بحبك كثير سيرج، بتعقد. برافو. واتساب مع سيرج أسمر ليلة 10:15 المساء على ال OTV.